ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا من اخر فيديو كنا فيه مع بعض. لو انتوا لسه اول مره بتشوفوني، اتمنى ان الفيديو بتاعي يعجبكم من بدايه الفيديو، واتمنى ان تشتركوا في القناه وتعملوا لايك للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من المتابعين. وكمان استاذنكم في كومنت كده صغير كمان يرفع من محتوى الفيديو. طيب، عندي هنا هنتكلم ايه النهارده؟ الدرس بتاعنا النهارده خاص بالسكس برايمري، بالصف السادس الابتدائي. طيب، عندنا في يونت 7 عندنا ايه؟ عندنا الفيرب تو بي. ايه هو الفيرب تو بي؟ اتكلمنا عنه كتير قبل كده. تمام، الفيرب تو بي اللي هو am و is و are. تمام، باخدهم فين؟ في البريزنت. verb to be فين بقى؟ and present. طيب، اللي هما am و is و are. am و is و are. طيب، عندي هنا في الافيرماتيف ستيتمنت الجمله الخبريه، عايزه استخدمهم في الجمله الخبريه. باخد I. طيب، باخد I مع مين؟ مع am. شطار. I she he it أو اسم مفرد. طيب، عندي كمان they عندي they you we وكمان الاسم الجمع والاسم الجمع باخدهم مع مين؟ مع مين؟ مع are. يبقى أنا عندي I وشي وهي وات والاسم المفرد باخدهم مع مين؟ باخد I مع am، وبقيت الضمائر مع is. طب باخد الضمائر الجمع زي ويو وي والاسم الجمع باخدهم مع مين؟ باخدهم مع are. طب احنا كده اخدناهم فين؟ في البريزنت. طب انا عايزه اخدهم دلوقتي في الباست. بس بدل ما استخدم am و is و are هاخد مكانهم مين؟ هاخد مكانهم was مع المفرد، وهاخد where مع مين؟ مع الجمع. يبقى was هنا للمفرد وwhere هنا للجمع. طب انا عايزه هنا اجيب example. هنا هقول they طيب، قلنا دلوقتي ان انا عايزه اخدهم في الباست اللي هو زمن الماضي. يبقى انا هاخد نفس الضمائر بتاعتي مع I he she و it والاسم المفرد باخدهم مع was، وباخد الضمائر الجمع زي ويو وي والاسم الجمع باخدهم مع where. عندي هنا example بيقول ايه؟ The journey was fantastic. The journey was fantastic. طيب، عندي هنا the journey was هنا فين؟ للباست، في الماضي. was fantastic يعني الرحلة كانت رائعة. طب أنا عايزة آخد أي ضمير من الضمائر اللي قدامي دي وهصرفهم مع verb to be in past. هاخد I was playing football yesterday. كنت بلعب كورة امبارح. طيب، عايزة pronoun تاني. هناخدها المرة دي في الجمع. they were eating ice cream. هم كانوا بياكلوا ايس كريم. اوكي،
يبقى انا باخد ضمائر الفاعل بتاعتي I وهي وشي وات والاسم المفرد مع was. طب انا كنت في البريزنت باخدهم ايه؟ مع is واخد ايه؟ مع I. طب عندي في ضمائر الجمع زي ويو وي والاسم الجمع بياخدوا where، كانوا في البريزنت بياخدوا are. عندي الاكزامبل بتاعي the journey was fantastic، الرحلة كانت سعيدة او كانت رائعة. I was playing football yesterday، كنت بلعب كورة امبارح. They were eating ice cream، كانوا بياكلوا ايس كريم. طب انا عندي، احنا اخدنا الافيرماتيف ستيتمنت الجمله المثبته، عايز اخد النيجاتيف ستيتمنت باخد نفس البروناونز معايا، السبجكت بروناونز ضمائر الفعل، وباخدهم في النفي معايا. احنا قلنا ان احنا عندنا النفي بتاع was not، او ممكن اشوفها بالشكل ده was n apostrophe t. طيب عندي where not، او ممكن اشوفها بالشكل ده برضو. طيب عايزه اكزامبل على النيجاتيف ستيتمنت في الجمله المنفيه. ماشي، there يا ميس انت ما كتبتلناش النفي ليه؟ ما انا قلت ممكن اشوف النفي بتاعي were not او weren't. تمام، كملين معايا. there weren't any pets in my home، مفيش اي حيوانات اليفه موجوده في المنزل بتاعي. عندي there هنا معاها weren't any pets، واخدت هنا weren't فين؟ للنفي. طب عايزه مثال تاني. yes she. طب انا ينفع اخد where او weren't مع she؟ لا خالص ما ينفعش، عشان عندي she مفرد بتاخد was او wasn't في النفي. طب انا عندي قلت ان انا عندي هنا they we ويو بياخدوا were او weren't في النفي، يبقى انا عندي she بتاخد was او wasn't في النفي. she wasn't playing chess، هي ما كانتش بتلعب شطرنج. طيب فهمنا دلوقتي ان انا عندي باخد في الباست عندي verb، عندي was were باخدهم مع الضمائر الفعل بتاعتي، was wasn't weren't باخدهم في النيجاتيف ستيتمنت. وبكده النهارده يكون الفيديو بتاعنا انتهى النهارده. اشوفكم فيديو جديد ان شاء الله وعلى خير، ويا ريت تعملوا لايك للفيديو وتعملوا شير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس ويشوفونا بنذاكر ازاي ويذاكروا معانا. اشوفكم فيديو جديد ان شاء الله، وتابعوني في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.